اهلا وسهلا خواتاتي، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم مزيانه؟ كلشي بخير وعلى خير. مبروك عيدكم، والله ان شاء الله تكونوا دوزتوا بالصحة والسلامة وطولة العمر وباش ما كتمناو نتوما وليداتكم. ايوا خواتاتي، اليوم غادي نشارك معكم يعني داكشي البسيط اللي دوزت نهار العيد، غادي نشاركو معكم. واخا راه بزاف ديال اللقطات اللي مشاو لي من التليفون ما عرفتش علاش، ولكن داكشي اللي تصور ليا وبقى ليا في التليفون راه كنمونطي فيه وغادي نشاركو مع خواتاتي. هنايا صباح العيد، يعني كما كتعرفوا لبست قفيطين ديالي، ومهم فرحنا براسنا وشوية البخور، الفطور على قد الحال ديالنا، ديال الناس كاملين اللي كيفطروا به، يعني اي واحد راه كيكون حاط الفطير في دارو بحال هكا. دوزنا يعني العيد زوين مع الحباب، مع الخوت، مع العائلة. المهم حسينا بالجو ديال العيد، واخا ما كايناش الذبيحة، واخا ما كاينش الاضحية، المهم دوزنا الاجواء زوينة ديال العيد. كي دوزتوها حتى نتومايا، وكي دوزتوها مع وليداتكم ومع العائلة ومع الحباب. ايوا اختي هنايا كنوجد في الفطير، عمرت اتاي وكنستف الحليوه. هاد الحلوة البنات راه صايبتها انايا، صايبت هاد الحلوة غريبة البهله، جات فنه، جات رائعة غزاله. شي نهار ان شاء الله غادي نشاركها معكم. ولهاد الحليوه حتى هي اللي درت فيها الشكلاط، نص ديالها ابيض ونصها شكلاط، هذه بالكوك كتجي غزاله غزاله غزاله. حتى هي ان شاء الله راه فايته حاطه لكم في القناة، ولا بغيتو نعاود نشاركها معكم. ساهله في التحضير ديالها وكتجي رائعة، بحال هكا بغيتو تحضروها في العراس تصايبوها في العراس ولا في الخطبات دابا ان شاء الله الصيف، ولا بحال هكا تكون عندك في الدار الا جاو عندك الحباب بحال هكا في الصيف تلقايها هي وغريبة، بحال هكا وشوية الفقاس. دائما الحلوة خصها تكون في الدار كما كنقولوا، كتلقاي ما تحطي كتعمري بها الطابله. وهاد البسبوسه هادي صايبتها حتى هي كتجي غزاله بالسميده والكوك، وشوية الفرص، كتجي فنه وفيها البيض حتى هي ان شاء الله، كتجي في المقله الثقيلة حتى هي ان شاء الله غادي نشاركها معكم. وكنسقيها بالليمون، كتجي فنه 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 البنات، اللي ذاقها عندي حمق عليها، كتجي غزاله غزاله غزاله. هادشي كله راه ما شاركتوش معكم، صايبته قبل العيد وما شاركتوش معكم، حيت كنت كنحط لكم وصفات ديال اليدين، ديال الوجه، داكشي كنت كنديرو لراسي كنت كنشاركو معكم. ها انتم خواتاتي كتجي فنه وغزاله، ودغيا كطيب في المقله الثقيلة، حيت كطيب في الفران اللي هو مجهد، هذاك الشيء علاش دغيا كتوجد، يعني في 10 دقائق بحال هكاك كتكون طابت. يعني تبغي توجديها مثلا 5 دقائق ديال التوجاد ولا 10 دقائق، 10 دقائق ديال الطياب دغيا كتوجد. غير هي كتبغي يعني الطيب في الليل وتكال في الصباح، باش كتصبح شاربه داك العصير ديال الليمون، وكتصبح لذيذة وزوينه. صافي اختي هنا شوية الفاكهة، تميرات، لويزات، شوية الكركاع. وشكون اللي بحالنا البنات، هنا كانت امي الله يرحمها مولفه لنا واحد العادة، واخا انا ما كنديرهاش بزاف ولكن بغيت نرجع على دوك العادات ديال مواتنا. كانت كدير لنا المحمصه بالحليب في الفطور نهار العيد، او لا الشعرية بالحليب. اغلبية كانت كدير لنا المحمصه بالحليب، ومن طبيعة الحال كتحط المسمان، تحط الحلوة، تحط داكشي، لكن ضروري هاد المحمصه ولا الشعرية. ولكن انا درت الروز مع ما بقاش عندي المحمصه وما تقديتهاش ونسيتها، ولقيت عندي الروز هذاك ديال مصر داك الزوين، درتو مع الحليب حتى هو جا غزال وجا بنين. ايوا اختي هذه هي الفطير ديالنا ديال صباح العيد الاضحى، فطور اللي هو زوين يعني متيول كما كنقولوا، ديال اي واحد، يحطوا للفقير، يحطوا للمتوسط، الغني، كلشي كيحط الفطور نهار العيد بحال هكا متيول وزوين. كنفرحوا بروسنا ونفرحوا وليداتنا ويشوفوا داك الجو. هانتوما البنات هاد الصابلي اللي صيبت، شوفوا غريبة تبارك الله يا اختي، راني حادقه، راه واخا الوصفات ونتهلا في راسي وسميتو الحداقه والطياب والتاويل ما شاء الله عليا وخلاص، قولوا ما شاء الله البنات. هانتوما غريبة البهله طيبتها في الفران ديال الزنقة، جات غزاله وفنه وكتحمق. ايوا اختي الحداقه كلشي نصايبوه في الدار. هاد البسبوسه كما قلت لكم حتى هي غادي نشاركها معكم، كتجي زوينة مسقيه بالليمون وفيها الكوك، وكتجي خفيفة وفيها السميده. ايوا رويزات اللي قلت لكم بالحليب حتى هما زوينين، شوية الفاكهة. هاد الملويته هو صايبته بقى يومين للعيد، ودرتو في الفريغو باش يعني كيجيني كلشي ساهل. مازال البسبوسه صايبتها حتى ليلة العيد مع 11 ديال الليل. اما الحلوة كنت مصايباها قبل من العيد ب4 ايام، صايبت الغريبة وصايبت هذيك ديال سميتو ديك ديال الشكلاط. ايوا المهم اختي كتوجدي كلشي في دارك، شكون اللي بحالي كنبغي نوجد كلشي في داري. هنايا البنات درت كسكسو بالخضره والتفايه، ودرت فيه واحد الدجيجه طوسيه. ايوا سكيت هاد القصيريه، ولكن ملي سكيتها وساليت بغيت نصورها لكم، جات زوينة ولذيذه. الخير راه في ديوركم البنات. ملي بغيت نصورها يعني عند بالي راه التليفون كيصور، ملي جيت نشوف لقيت الكاميرا ما خداماش، ما صورت ليا والو. ايوا سكيتها وهزيناها وديناها لدارنا عند خوتي وخواتاتي، وحتى هما يا اختي جات من الرباط تبارك الله، جابت اللحم بالبرقوق محمر. خويا حتى هو لقيت مرت خويا دايرة التقليه مطيباها من شغل يديكم. ايوا في الليل مساكن داروا الشوا، داروا الكفتة والقتبان كباب. ايوا المهم كلينا، الخير في ديوركم البنات، كلينا وضحكنا وتجمعنا مع بعضياتنا، هذا هو المهم. مبروك العيد. الله السلام عليكم، كي لاباس؟ كلشي بخير؟ مبروك العيدكم. الله يبارك فيك جويره. الله يبارك فيك. عيد مبارك سعيد. عيد مبارك سعيد. وشنو هذيك اللي هزه في يدك؟ فلوس. شكون اللي عطاهم لكم؟ بابا. فلوس العيد. صحتكم، صحة القفيطنات، لابسين قفيطنات. صحة القفيطنات. حتى انا. عطاك باباك فلوس. صحتك بنتي، صحتك، صحتكم. لابسين اليوم قفيطنات، وعاد غادي يلبسوا جليلبات في العشية ملي نبغيو نمشيو عند خوتي غيلبسوا جليلبات ان شاء الله. اش كديروا؟ لقيتو مبارك هازين الصندوقه كيديروا هاد الصنيديقه اللي عطاهم شي حاجة عماتهم وخوالهم ومرت عمهم. مرت عمهم مسكينه معمره ليهم هاد الصنيديقه، سعيدة الله يعطيها الخير، سعيدة مرت عمهم، عرفتي مسكينه مرت عم باباهم كتعطيهم مسكينه فين ما كتجي كتعطيهم فلوس، كتعطيهم 100 درهم 50 درهم الوحدة، كيديروها في هاد الصنيديقه. دابا غديروها، غادي نديرو فلوس الصندوقه. يلا دير، يلا. انا بناتي ما كيمشيوش للحانوت يشريو، كيشري لهم باهم لا خصتهم شي حاجة. اي واحد عطاهم شي فلوس من عائلة باهم ولا عائلتي انايا كيديروها في هاد الصنيديقه. اولا حليب اولا زيت اولا. شكون اللي كيجيب لك هادشي؟ باباك؟ لا. قالت لك زعما الا خصنا حليب ولا الزيت ولا الزيت، انت غتقدي لينا الزيت. الزيت ديال فيها مسمن. برافو. لا عطيها طويها وديريها انت وياها باش ما تبقاش تبكي. الا درتيها انت غتبقى تبكي تقول لك بغيت ندير حتى انايا. يلا ديريها، لا طويها، خليها طول هكا هكاك. يلا ديريها انت وياها تما بشوية، انت وجوهر، انت وياها بجوج. خليها تشد معاك باش ما تقلقش، خليها تشد معاك. يلا وديري معاها، ديري. حقا كاع ما وريتيهم الحنة. بالصحة والراحة الحنة. اميره وريهم الحنة. بصحتكم. درت لهم شوية الحنة الباروك وصافي. حتى انا درت معاهم حنينه، انا غادي نوريها لكم. شفتوا درت ديك صبيعات بحال هكا الباروك وصافي البنات. برافو. قربت تعمر، عمرات صافي البنات. هنايا ملي فطرنا ضروري طلقت شوية البخور ديال العود، راكم عارفين نهار الاعياد الكبار دابا راه اي دار كنطلقوا فيها ريحه البخور ديال العود والريحه الطيبة. وهنايا القفيطنه ديال بناتي راكم شفتوهم، وهذا قفطان اللي لابسه ديال الجوهرة، الثوب ديالو ديال الجوهرة، هذا طالع ليا فابور البنات. قولوا لي كي جاكم الثوب ديالو، عاطيه ليا مرت عم راجلي سعيدة الله يعطيها الخير، والراندا خادمها ليا بنت خال راجلي الله يعطيهم الخير، وكنقول لهم شكرا لكم بزاف ورجع لكم ساعة الخير. المهم البنات عيد مبارك سعيد، الله يدخلو علينا وعليكم الصحة والسلامة وطولة العمر وباش ما كتمناو ان شاء الله. كي دوزتوا عيدكم كلشي مزيان. المهم دابا غادي نمشيو ان شاء الله عند خوتي وندوزو معاهم العيد. هاد العشية ديال العيد غادي نديو الغدا وغادي ان شاء الله نتجمعوا تما في الدار عندنا. وبغيت نوريكم هاد الجليليبه اللي لبست، هادي ديال العيد ديال رمضان البنات. درتها بالراندا هابطة حتى لتحت بالقميص ديالها، هانتوما كما كتشوفوا القميص ديالها طالع بالراندا. هذا التويب ديال موسلين، هانتوما البنات شفتوا. وغادي نلبس معاها بليغة، انا غادي نوريكم البليغة اللي غادي نلبس معاها. حقيقة عجبتني هاد الجليليبه، جات زوينة، دوزت بها العيد ديال رمضان. دابا هذه ثاني لبسه ليها، لبستها غير في العيد صافي. وكما شفتوا البنات ديالي راه خيطت لهم نفس، راه كنت وريتكم الجليبات ديالهم نهار الجمعة، خيطت لهم نفس الجليبه اللي لابسه انا، نفس الثوب نفس الخياطة نفس كلشي. دابا راه لبسوهم وهبطوهم وباهم باش نمشيو كما قلت لكم عند خوتي. فداك الشيء علاش ما صورتهمش لكم. المهم ها هي جليبتي، تتقولوا لي كي جاتكم اللوين. انا عجبني مع هذا اللون، جا غزال كيحمق. والحنينه هانتوما البنات، درت شوية ديال الحنة الباروك. شوفوا درت يعني ديك الحنة التقليدية البلدية اللي كانوا كيديروا مواتنا، درت حتى لبنياتي. ايوا خواتاتي هادشي اللي كاين. المهم حنا دابا غادي نمشيو عند خوتي نتجمعوا، والا كان شي حاجة غنصورها لكم ان شاء الله. يلا نتلاقاو، وتتقولوا لي نتوما في les commentaires كدوزتوا عيدكم، وخا ما كاين لا ذبيحة لا والو، ضروري ما كنخلقوا الاجواء وكنتجمعوا مع الحباب. هادشي اللي كاين. يلا خواتاتي مرة اخرى مبروك عيدكم ومبروك عواشركم. البنات نسيت ما وريتكمش البلاغة اللي غادي نلبس مع الجليبه. ها هي حتى هي، هاد البلاغة حتى هي راه قديمة. هانتوما البنات حاشاكم، شفتوا فيها الخضيضر، هذه فيها اللوينات. هذه حتى هي راه عندي تقريبا شي عامين وهي عندي باقا جديدة، ولبستها مع هاد الجليبه هذه. ايوا البنات هادشي اللي كاين. المهم نفرحوا داكشي اللي عندنا كنقضيو به. نتوما اختي يا اختي هانتوما حكموا بالحق، واحد المسمومات عندي، واحد السامات قاطعات. شافوني اختي محنيه، هانتوما شافوني درت الحنة وناضوا يا اختي واحد السامة ديال اختي ومرت خويا، ناضوا حتى هما. هانتي شوف وريهم وريهم وريهم. ولكن حنا ما درناش بحالها، حنا درنا هما يا اختي داروا الحنة. قال لك عنده ما تحسدش. شافوني وقالوا لي حنتك زوينة، حنا مزويناتها شهيتينا فيها، وناضوا حتى هما داروا الحنة. هانتي واختي انا بغيت ندير غير بحالها. صح. ومرت خويا الله يخلف عليها ناضت جابت سكوتش وحنات ليا، قالت لي ندير لك حنة مقاده، وهي اللي راه سايرة كتصايب في يديها. واش دابا خصني نتقلق اختي انايا؟ علاش انا ملي كنجي ما كديريش ليا الحنة ماريا وهي درتي لها الحنة؟ ماريا كتجي زعما لوسك الكبيرة ولا لا؟ انا خصني نتقلق دابا، كنجي ما كديريش ليا الحنة وهي درتي لها الحنة. ايوا اختي راه قلت لك نديرها لكم بجوج، نعاود لك لا حتى الشي اللي دايراها يديك ونعاود لك رجليك. حتى شافني دايرة عادة، قالت لي زعما دوزت عليا، قالت لي بالعانيه جي ندير لك الحنة رجلي. ولكن انا راني جاية من مدينة اخرى وانت راكي غير حداها هنايا، انا زعما راني ضيفه شحال هادي ما جيت، وما تكونيش مسمومة. خلي مرت خويا دير بصحتك. هذه البنات اختي الله يعطيك الصحة. هذه اختي حتى هي راه عندها قناة، اللي بغيتو تدخلوا عندها قناة سميتها المراة الطموحة، عندها المحتوى ديالها زوين، كدير الخياطة، كدير تعليم ديال الخياطة، المحتوى ديالها زوين، كتبيع قفيطنات جليلبات. مرحبا بكم، راه شحال هذا ما حطيت، ولكن ان شاء الله راني غير كنت نيت في المشروع ديالي، زدت شي حاجة وان شاء الله راه كنت خدامه فيها، ودابا غنبدا نحط لكم اللي عندها رغبة في الخياطة تعلم فصاله وخياطه الرومي البلدي، شي معلومات نعطيكم معلومات عمرها كامل دوزات بالخياطه، زعما تبارك الله عندي تجربه طويلة. واللي بغات شي حاجة تدخل عندي للقناة، بغات تعلم بحال هكا وتخيط شي حويجه في دارها، عندها شي ماكينة وتخيط كنيديره ولا اي حاجة، كتبوا لها في التعاليق وقولوا ليها، شجعوها، قولوا لها اي حاجة بغيتي تخدميها شاركيها معنا، مثلا كنيديره ولا قفيطين ولا شي حاجة، وباش حتى هي تشجع وتبقى تصور لكم. وراه شحال من وحده كتكون عندها ماكينة في دارها وكتكون يعني باغا دير شي حاجة وما معايا هكا كيبغيو شي حويجات، وداك الشيء علاش انا زدت وسعت شوية. كان عندي الماكن في المحل ضيق، ودابا درت محل اخر خاص بالماكن والفصاله، وعاد غنلقى راحتي فاش ان شاء الله. وقولوا ليها راه جينا من طرف دغوغيه، حتى هي راه دغوغيه، قول لها جينا من طرف دغوغيه الحرة. ايوا كنضحكوا بصحتك وراحتك الحنينه، تحني وتعاودي ان شاء الله، فرح وليداتك والله يحن علينا وعليكم كاملين يا ربي. واللي باغا شي حاجة الله يقضيها ليها يا ربي، والله يحقق لكم جميع الامور اللي كتمناو في حياتكم يا ربي، الله يخطيكم. ومرحبا بكم عندي في القناة، مرحبا مرحبا، الله يسهل على الجميع كاع البنات اللي كيتفرجوا فينا، الله يعطيكم اللي ما عندهاش الذرية الصالحة في هاد العواشر وفي هاد الشهر المبارك، الله يعطيها الذرية الصالحة، واللي باغا تسنى تمد يدها الحنة الله يسهل عليها، والله يعطيها شي زمان اللي تستاهل، واللي مريضه الله يشافيها، واللي مريض ليها الزوج ديالها ولا ميمتها ولا باها الله يشافيهم، واللي باغا عندها شي طموح باغا دير شي مشروع ولا يعني كتنتظر في شي. شي خدمه، الله يسهل عليها، الله يسهل على الجميع. قال لك دعوه الغريب كتكون مستجابه، سبحان الله العظيم، وربي كيستجيب لينا كاملين في هذا الشهر المبارك السعيد. الله يسهل على كل واحد والنجاح للوليدات في هذه المناسبة ديال الامتحانات والعطله. الله يسهل على كاع الوليدات اللي في يا الباك. ربي تكون نسبه كبيرة في الباك ينجحوا. آمين يا ربي. يا ربي يا آمين. ربي تكون شي 95% الله يسهل على ناجح يا نسرين ربي. حتى هي بنتها مسكينه عندها اللهم الباك، الله يسهل آمين يا عليها وعلى الوليدات اللي كاع الامتحانات وكاع المستويات، الله ينجحهم ويفرحنا بهم يا اللهم ربي يا آمين ربي. يا ربي. كنتمحنوا كنفيقوا بكري، والامهات هما اللي كيتعبوا وكينتظروا وليداتهم يجيبوا لهم نتيجة زوينه. الله يسهل عليهم، على ولاد خوتي وعلى وليداتي وليداتكم وكاع الناس. يا ربي. ومرت خويا حتى هي الله يرضي عليها، حنات لوسها كبيرة وانا ما حناتش ليا. الله يعطيها صحيحتها وجاك السم. حتى هي غنتقلق، غندير فيها الحق دابا. دابا غنديرها بزز ولا غنديرها برجلي؟ غنتقلق، قالت لي غندير لك بزز، غنتقلق. انا ديما كنجي ساكنة معاها نفس المدينة وما كديرش ليا الحنه، وهذه جات عمرها دارت ليا الحنه. وانا راني ضيفه. شتي. انا راني ضيفه، راه مكتوبة ضيفه، راني بعيدة وشحال هادي ما جيت. ايوا فرحت بيا وحنات ليا، يا ربي تحن عليها ويا ربي تحن عليها بشي تويميين، شي وليد وبنيته، راه ما عندهاش بنيته، دعيو معاها. لا اختي بلا بركة عليا، دعيو معاها. عندها جوج وليدات، الله يجعل البركة ياك اختي. شي بنيته بعدا الله يسهل عليها يا لا ربي. خليها باش نكون انا وياها بحال بحال، انا عندي جوج بنيات وهي عندها جوج انت شي وليدات. وليد يا ربي. ها إن شاء ويلا اختي الله. بركة، يا هذوك راه داروا ربي. لي قوق باش راس. نتقادوا ان شاء الله 3-3، كل واحد الله يحفظ ليه اللي عنده يا ربي. امين البنات. ايوا المهم اختي الكبيرة قالت لي برزتوني ولادكم برزتوني، ولكن درنا مسكينه لها كتفرح القوق حنا بينا. ولادنا مسكينه. الصراحة كتفرح بينا. الله يعطيها صحيحتها ويخليها حتى هي لينا الله يا يعطيها ربي. صحيحتها والله يسهل عليها. آمين. ونعاودوا لها كاع داكشي اللي تمحنت معانا وكبرتنا وعاونتنا علينا مسكينه، الله يرحمها يا ربي امين. ايوا المهم والله يقدرنا البنات، باش نعوضوا ليها مسكينه تمارة اللي ضربت داكشي علينا اللي ملي كنا كاين، صغار. داكشي اللي كاين. ودابا نيت راه باقا ضرب علينا تمارة حنا وولادنا، درنا لها القوق هاد اليومين هادي اللي جينا ولا عندها. بالعكس هي واخا هكا كتفرح، كتقول عمرتو عليا وشحال من حاجة. الله يعطيها صحيحتها مسكينه. ايوا واش قلتي مريم؟ لا ما نطولش، صحاباتي هادو خواتاتي وكنبغوني نجمع معاهم ونهضر معاهم، واخا ما شاركتش معاكم. عرفتي القصريه البارح الليل سقيت حتى سقيت وبغيت نصورها، لقيت البنات هذا الكاميرا ما كتصورش. ايوا تا جبتها وكليناها، والمهم تجمعنا، هذا هو المهم، تجمعنا ونشطنا وضحكنا، هذا هو المهم. راه كل واحد خيره في دارو، هادشي اللي كاين البنات. يلا ما نطولش عليكم الفيديو، خليتكم على خير، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. ما تنساونيش من اللايكات ومن التعاليق ديالكم الزوينة ومن ال partage باش ديري دخلوا عندي واحد القناة، دخلوا عند اختي تاهي شجعوها في القناة. يلا خليتكم على خير، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم. باذن الله.